ومرحبا يا جماعة، اليوم جبت لكم فيديو جديد مع شخص جديد، عامر. مرحبا. اهلين. والتحدي عبارة عن ان شاء الله يا رب يعجبكم، بس سوائل زي ما انتم شايفين، كاتشب، عصير، جميع العصائر يعني، وخل. الخل والكاتشب من عامر، هدول فكرة عامر، فان شاء الله بيطلعوا له. فهو ايش؟ انا بنحط كوباية هان كوباية هان، وحاطين ورق هيك عشوائي نختار، واللي بيطلع له من الورقة بحط، وبعدين شوفوا انا بعرفش اشرح، من خلال التطبيق راح تشوف. مشوا معي انتوا هالجيت وعندكم بتعرفوا. طيب نبدا. بسم الله. طيب نبدا من يسحب قبل، انت اسحب قبل، انا عارفك دائما في المقدمة. ورقة كثير بيطلع. سحبت تنتين لبنات. لبنات. انت بتحبه. بداية الاستفتاح. انت بتحبه. يا جماعة صحيح في ice coffee هذه مفتوحة كنا نشرب فيها، فعادي حكينا يعني عادي. كله ولا؟ انا عارف انك بتحبه. لا مش كله، خلي لك اياه بعد الفيديو، انت الك لحالك اللبنات. يلا روح. طيب انا دورك. بسم الله. كولا حبيبي، وهذه برضه بحبها يعني. بس لما تطلع مع الخل بتطلع فخمة. تخيل. يلا روح. خلاص بكفي بدنا نرجعهم. حنرجعهم لتبع السوبر ماركت طبعا، يعني مش شيء. لا حطهم هون خلص، هذا هون. طيب اسحب يا كبير، هدول خلص خلصنا منهم. كاتشب، طلع له كاتشب، لبنب مع لبنب مع كاتشب. يا سلام. هذا مش كثير الواحد بحط منه. لا حط كبير، لا عبي كمان. حطينا. عبي كف نصر. انتقم منك خلص. شوية بس. يا رب يطلع له كمان خال. خلص. حبيبي وانا جنبك. يا جماعة في عقاب، معلش احنا قطعنا لانه جا موسى. في عقاب، الخسران واللي بيشربش اول، الثاني الفايز بيعمل له خلطة على مزاجه يعني من هدول. تمام؟ هجيب دوري اسحب. بسم الله الرحمن الرحيم. حبيبي. تفضل. خل، خل مع كولا. الشماتة. ايش؟ حط كمان. روح. ايوه. ليه يا زلمة؟ ايوه روح. بس في تفاعلات اكيد حتصير. مالناش دعوة. هاي اللي بتشمت فيها، هاي اللي بتشمت في الناس، شايفين ايش بصير؟ كمل تدين تدان. يلا اسحب، ايش يلا اسحب. هوني. كل شيء بتحبه بيطلع لك، بس خلطة عاد. ايش طعمها قوي هذه؟ عارف. وصلت عندي. كمان روح، كمان لسه. خلص. طيب تمام. بسم الله. هي مصيبة يعني، يطلع لك 6 هالجيم. يا ريتني ما حكيت، 6 طلع لي. خذ. ما شاء الله عليك متعاون، دغري بتجيب. جماعة أنا خلص وقف التحدي، لهيك خلص يعني، هيك نشرب وأنت اشرب وخلص. حط. والله ما بحبها بس مش مع الكولا والماء الزافت، خلص أنا بفتح، مش لهالدرجة متعاون. ايش بتسوي؟ بسم الله. طب خلص خلص خلص، زي البنزين صار. طبعا الأخيرة معروفة ولا ايش فرقت كثير؟ لا واحدة. مرندة. ice coffee. هاي ice coffee. يعني عشان انا جبتها وانا شربتها تطلعي مع هدول؟ عبد للآخر؟ عبي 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 لما تسكر. يلا عبي. ايه للآخر، للآخر، ايوه. منظرها مشهي. يا تفاعلات بتصير. يا رسمي. يا جماعة أنا بحكي تعال موسى كمل عني التحدي، أنا لحتى الآن تمام يعني، تعال كمل عني التحدي يا موسى. تمام كمل. شايفين يا جماعة أنتم المنظر؟ شايفين؟ شايفين؟ شايفين المنظر الحلو؟ عامل منظر رومانسي. بس في شوائب بس زي الواحد عامل جواها بيبي. موسى عامل فيها شيء؟ طحالب. موسى وانت جاي ولا عملت شيء يعني؟ ها؟ واحد. اصبر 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 اصبر، عارفك بدك تنتقم، اصبر. واحد اثنين ثلاثة. لا استنى استنى وحد الله، بس عبل الصدمة ما تيجي. يلا بدنا هي نعيد. طلعت لي انا؟ يلا اصبر، كل ما لها يلا في تآكل بصير، حتسيح الكوباية هالقد، اشرب. تسيح الكوباية، تسيح في بطني. يلا يلا واحد. اسمع، انا زلمة. يلا وبعملها. بعملها وين؟ ايوه عملتها، بس مش لقيت حعملها. في الحمام. حتنكمل بكره؟ لا حاليا. طب ما كنتش انت متشجع لها، انا شجعتك. يلا حنكمل تنكمل بالمنظر هذا، حكمل. سؤال بضحك هو. في شوائب عارف. طيب ماشي، اذا انت موسى يلا عد رسمي حشرب هلقيت وحبده خلص. طيب. مش مسخرة. ماشي عد. يلا. مالك زي الزلمة؟ واحد. طلع كيف متحمس يا زلمة. متحمس. مش مية هذه. اصبر هو جاي عطشان. ماشي، واحد، اثنين ونص، ثلاثة. صار عيط هذا. شوفوا بس منظر يا جماعة، الخل قتلني، قتلني الخل. شربتها؟ صلاة النبي. بدنا غسيل معدة حاليا. اقسم بربي طعمها يعني اول ما شربتها طلع كل بده يطلع. انا خسران. اعمل بدك اياه. ما عدا الخل تحطش. كيف؟ بدي شرب ايش؟ تفضل عامر، هذه شيله. مية هون مية. يا بتاع الكاتشب يا مكاتشب. شوية بطاطا وشوية شيبس، شوية شنيتزل، هضم معاه شوية X 6. يلا وعشان عشان ice عشان coffee. اكملها، عشان اشربها. عشان ice coffee. عشان ice coffee. عشان ice coffee. بس خلص. بس عشان يهضم. يلا روح. بدك تشربها مرة واحدة. روح. إذا ما شربتهاش أنت خسران. ما خسران. خسران. خسران فوق يعني هي. يلا. يلا واحد، اثنين ونص. يلا بس اشربها. يلا واحد، اثنين ونص، ثلاثة، يلا روح. أيوة. واحد، واحد، كمان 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 كمان. يلا تعال كمل. كمل. طيب وهذا اخر المقطع، يا رب يكون عجبكم والله يسعدكم يا رب، واعمل لايكات، بدي لايكات توصل، يعني اي حد بيشوف المقطع دعس like بس، بديش اكتب برقم معين توصلوه، ادعس like عشان نضلنا مستمرين وفي تحديات واشياء جديدة. واذا انت مش مشترك اشترك في القناة، وكل حساباتنا انا وعامر حطها تحت في صندوق الوصف. ضيفونا. وانا. ضيفونا. وانا. انت يا حبيبي ما مش مشترك في الفيديو. تعمل like. فانت بتعمل like واشتراك. like و share و subscribe. المهم يا رب يكون عجبكم، واشتركوا اذا مش بت... مش اذا مش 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 هذا مش مشتركين، ولايكات وكومنتات واحكوا لنا رايكم. يلا مع السلامة. السلام عليكم. السلام حبيبي. يلا بسرعة اتصل على الاسعاف. يلا نروح على الاسعاف رسمي.